شوف اخواني، هاي داينامو، هذا rotor armature مال داينامو سيارة 24 فولت، مال شحن، تشحن البطارية مال السيارة، تشحنه طبعا DC. فاحنا هسه حورناه، سويناه generator توليد كهرباء 220، ولغينا عملية التغذية. قبل هو يتغذى بالبطارية على هاي مكان الفحمات ال rotor، حتى يولد مجال مغناطيسي شمال وجنوب، حتى يولد كهرباء لشحن البطارية. احنا هسه لغينا عملية التغذية، خلينا له مغناطيسات نديوم، سوينا بيه 12 حقل مغناطيسي، كل حقل مغناطيسي عرضه 40 ملم وطوله 40 ملم، 12 حقل شمال جنوب، 6 شمال و6 جنوب. وصبيناه بعد ما كملناه ثبتناه، صبيناه fiber glass، وبعد ال fiber glass راح نصفيه بالتورنة حتى يتعدل الزيادات وش اسمه، حتى يقعد عدل. شوف هسه شمال جنوب، يعني صارت بيه شوف هذا ال stator ماله، هذا ال stator راح نشده عليه، هذا ال stator ماله، هذا ال stator راح نشده عليه. ان شاء الله نكمل من التورنة ونطبقه ونرجع لكم ان شاء الله ونشوف النتيجة مالته. هاي خلينا له مغناطيسات نديوم 40 N، ثبتناها، وخلينا نشوف النتيجة ان شاء الله. اخوان هسه على التورنة، هسه صفيناها على التورنة. شوفوا اخواني رجعنا لكم، يعني بعد ما طبقنا هذا الدينامو هاي اللي شرحنا عليها، هاي خلينا لها مغناطيسات نديوم بال armature مالتها، موجود الشرح مالها بالفيديو. هذا توربين رياح، يعني احنا غيرناه، شوفوا صار بهالشكل هذا، وطبقناه وراح نشغل ونشوف النتيجة مالته. شوفوا هذا اللي استخدمنا، هذا ال housing الامامي، هاي مال السيارة housing امامي، استفادينا منه، سوينا هاي القاعدة اللي خليناها عليها، قصيناها ورتبناها. هاي شوف القاعدة مالته، هاي صارت هسه بهالترتيب هذا. شوفوا حركة برنة وحلوة، شوفوا هسه صار بهالطريقة. هو طبعا هاي داينامو مال شحن 24 مال قلاب، يعني مثلا انت تريد تسوي توربين رياح، تقدر تصنع توربين رياح. انا ايش اريد؟ انا اريد اخلي كل واحد يعني يتابعني ويتابع فيديوهاتي، يعني يقدر يصنع اي شيء. انا اي فيديو مسويه انا احاول اوصل الفكرة حتى هو يصنعها بايده، يعني اي شيء. هذا هسه يعني الفرة مالتها، شوف هسه شلون صارت بهالترتيب هذا. شوف هسه على هاي الفرة، شوف جاي تشعل هذا القلوب، جاي يشتغل. شوف ممكن هذا تخلي لها هذا الدايود، هذا الدايود ممكن تخلي لها هذا الدايود وتحول الكهرباء مالتها من AC الى DC، لان هي طبعا هسه جاي تولد AC. وتقدر تخلي لها هاي المحولة، هاي المحولة هاي مال فرن مايكرو اف، مال المحولة مال مايكرو اف، فرن مايكرو اف. هاي تلفها 8 امتار wire، 8 امتار تلفه سلك، ويبقى ال 220 مالها، بتربطها عليها تولد لك 220، يعني اعتبارا 12 فولت. واذا 24 فولت تخلي تلف سلك 8 امتار، سلك 8 امتار. وهاي المروحة اللي صنعناها. هاي مروحة متواضعة، يعني هاي اللي قدرنا عليه المتوفر عندنا، صنعناها من هذا البوري البلاستيك. ممكن شخص غير يقدر يصنع احسن من هاي، هي المفروض تزيد شوية الريش مالتها اعرض من هاي الريش. هاي شوية الريش مالتها صارت يعني رفيعة، بس مو تمشي شغل، تمشي شغل. هاي المروحة مالتها، وان شاء الله نركبها بمكانها المخصص لها ونشغل ونشوفكم العمل مالها.